هو صراحة كاين الفرق. شو البارسا ضد البيتيس، لا جينا نشوفوا في الهجوم غنجبروا شكون اللي مساهم وشكون اللي ماركي، غنجبروا بيدري وبارداكشي ولامين جمال وفيران توريس، يعني تقريبا الهجوم كامل مساهم. جينا الماتش ديال الافيش عندنا نجبروا ليفا مساهم، اولمو مسجل، لامين مسجل، رافينيا مساهم. شوف الناس كيفاش كتلعب بالجماعيه وبالانسجام. جينا لاخر ماتش ريال مدريد ضد بيلباو اللي غلباتو ب 3-0، غنجبروا مبابي في الهجوم ديال مدريد بوحديتو. هنا كيبان الدل ان مبابي الا ما كانش في النهار ديالو، مثلا اللاعب ما جاش في النهار ديالو، ماشي في الفورمة، وعندك افضل لاعب في العالم وعندك تسعود وعندك هو اللي صانع العاب وعندك كل شيء وهداف الفريق، ولا ما كانش هو ماركي الاهداف تراك في المركز الثامن. ولكن فرض واحد النهار مبابي ما جاش ماشي في الفورمة ديالو، ما كاينش واحد في مدريد في الهجوم انا كيبان لينا شطر ما غير مبابي بوحديتو. وضروري واحد النهار ما يكونش. مستحيل مبابي يوميا يسجل، مستحيل مبابي ديما يغلبك، ديما هو يجيب لك 3 نقاط. انت اش كدير هنايا؟ انت خصك 30 مليون اورو باش تجدد العقد ديالك. هذا هو المشكل. هذا دار record في مدريد صاحبي حاليا، رقم قياسي 32 مباراة مع ريال مدريد ما سجل ولا هدف. اطول سلسلة في تاريخ المهاجمين اللي دازوا في مدريد، في ال delanteros ولا في الاجنحة كاملين. هاد السيد حط رقم قياسي. ماستانطونو جالس، ابراهيم دياز جالس، ماشي ها هو مبابي ما كانش في النهار ديالو. هنا كيبان الشغل ديال المدرب على من باني الفريق، بانه على مبابي بوحديتو. فرضوا مبابي ما جاش، ما يمكنش. اما صراحة عندك الهجوم مدريد فيها مبابي بوحديتو، باش نكونوا صريحين. مدريد في اخر 7 ديال ال partidos غلبه في اولمبيكوس في ال Champions وغلبه بيلباو 3-0، وهنا شمت الريحة ديال ليفربول. هنا ولات فحال ليفربول حاليا، هي تعادل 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 خسارة، واليوم في برنابيو 2-0. قالوا 30 مليون ما كاينش كيشبرها حتى رونالدو، ما شبرهاش حتى مبابي دابا حاليا اللي هو هداف الفريق وافضل لاعب في الفريق. نايل.